أيها الفضلاء، يقول الله جل وعلا في محكم كتابه: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وإن من أعظم النعم، هذا وإن من أعظم النعم التي أنعم الله جل وعلا بها علينا نعمة الوقت. نعمة الوقت، فالوقت نعمة عظيمة ومنة من الله جليلة لمن استفاد منه حق الفائدة ولمن سخره في طاعة الله جل وعلا، وهو نقمة على من سخر هذا الوقت في اقتراف الموبقات والمهلكات. الله جل وعلا في محكم كتابه بين عظم شأن الوقت، بل إن الله سبحانه وتعالى قد أقسم به، والله جل وعلا له أن يقسم بما شاء سبحانه، وليس لنا أن نقسم إلا بالله جل وعلا. فأقسم الله بالزمن وهو الوقت، وأقسم أيضا بمكونات هذا الوقت، فقال الله جل وعلا: والعصر إن الإنسان لفي خسر. والعصر هو الدهر أو الزمن الذي نعيش فيه، وأقسم الله جل وعلا بمكونات هذا الزمن، فقال الله جل وعلا: والفجر وليال عشر، والضحى والليل إذا سجى، والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وغيرها من الآيات. فهذا يدلنا على عظم شأن الوقت